السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. النهاردة هنعمل كوفية بناتي بغرزة الفشارة زي دي كده بالظبط. انا استعملت مقاس 4، استعملت خيط اليزا كلاسيك. هنرتفع عدد سلاسل يقبل القسم على 4. انا هعمل 16 سلسلة. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. عملت 16 سلسلة، وهاجي عند سلسلة رقم 15 وهدخل بالشكل ده اشتغل حشو. بقى معايا 2 على الابرة، ادخل في اللي بعديها نفس النظام، اشتغل حشو السطر كله حشو. كمل السطر وارجع لكم. عملت السطر كله حشو، هرتفع سلسلة والف الشغل، هعمل 3 حشو، هاجي عند رابع واحدة وهدخل هاخد واحدة على الابرة بالشكل ده، وادخل في رابع سلسلة واسحب الخيط واطلع من 2 واخد تاني، هدخل اطلع معايا بقى 4 على الابرة، هطلع من 2 بقى معايا 3 في نفس المكان، بقى معايا 4. هاخد واحدة تاني على الابرة وادخل في نفس المكان، بقى معايا 5 على الابرة بالشكل ده. اطلع منهم ال5 واعمل بعدها 3 حشو. ادي 1 2 3. تلاحظوا انها طلعت بقت بالشكل ده. الناحية التانية هنكمل تاني، هاخد واحدة على الابرة وهدخل يبقى معايا 3، هطلع من 2 يبقى معايا 2، هاخد الابرة وهدخل هيبقى معايا 4، اطلع من 2 بقى معايا 3، هاخد واحدة تاني على الابرة وهدخل هسحب الخيط، اطلع من 2 بقى معايا 4، بقى معايا 5 واطلع منهم، هعمل تاني 3 حشو 3. هعمل تاني في غرزة الفشارة 2 بقى معايا 5 اطلع منهم. هتفضل معايا 3 سلاسل، هعمل في كل واحدة سلسلة. دي 1
3 هرتفع سلسلة والف الشغل كانت شكلها عامل ازاي. اشتغل السطر ده كله حشو، دي 1 هكمل السطر كملت السطر التالت حشو، هرتفع سلسلة والف الشغل وهطلع 1 سلسلة، هدخل في اول واحدة اعمل حشو، تاني واحدة هعمل الفشارة، هعمل بعدها 3 حشو، دي 1 2 3 هاجي عند رابع واحدة واعمل غرزة الفشارة، بعدها 3 سلاسل، بعديها غرزة فشارة، بعدها 3 حشو. يتفضل معانا سلسلتين، السلسلة دي هعمل فيها غرزة فشارة، في اخر واحدة هعمل حشو، ارتفع سلسلة والف الشغل واشتغل السطر كل ده، السطر ده كله هشتغله حشو، واللي بعديه زي ده بالظبط كده. هي دي غرزة الشال. تعالوا اقول لكم بقى نعمل الشراشيب ازاي. هنجيب جراب التليفون بالشكل ده وهنحط عليه الخيط بالشكل ده، ونقص الخيط بالشكل ده كده. كون معانا شراشيب. تعالوا بقى نركبها مع بعض. هنجيب اول طرف الخيط بالشكل ده، هندخل الابرة، هندخلهم بالشكل ده، هنسحب الخيط بالشكل ده كده، بالشكل ده. كونت معانا الشراشيب اهي. طب معاكم واحدة تانية، هسحب الشراشيب بالشكل ده كده، واشد الخيط بالشكل ده، اخر شراشيب معايا اهي.
بالشكل ده كده. كده اتكونت معايا الشراشيب. يا رب تكونوا استفدتوا مني، وما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل لكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.